غادي يجي واحد النهار في حياتك اللي غادي تقول فيه لراسك ولا لولادك ولا في شي جلسه مع الصحاب: كنت باغي ندير واحد المشروع هادي 20 ولا 30 عام، كنت باغي نشبع صفر ومساريه، كنت باغي نتزوج وندير وليدات، كنت باغي ندير الفلوس، كنت باغي نحقق واحد الحلم ولكن ما درت والو. غادي يجي واحد النهار اللي تقدر تهضر على اليوم بحزن، وديك الساعة غادي يكون فات الفوت. اذا علاش ما تشبتش بالحلم ديالك اليوم؟ علاش ما تقاتلش باش تحققه؟ علاش كتشوف صغير وحتى الاحلام ديالك ما باغيش تكبرها؟ علاش كتقول مع راسك غير شي 5000 درهم في الشهر؟ علاش ما كتحلمش بمليار دولار؟ علاش كتقول عمري نخرج من هذه المدينة وانت عندك الامكانية تزور العالم وتشوف بعينيك؟ الا حتى الاحلام ديالك بينك وبين راسك ما قادرش تكبرها، فكيفاش باغيها تتحقق؟ حلم مع راسك، وكل حلم خدم عليه ليل نهار باش تحققه. ما يهمكش الهضرة الناس وما يهموكش الصعوبات، تقاتل على الحلم ديالك باش ما تندمش. وانت شنو هو الحلم ديالك؟ داك الحلم الكبير؟ شاركوا معنا في التعليقات.